مساء الحب، مساء السعادة، أشرق النور وبانا، مرحبا بمن أتانا. أيها الزائرون أهلا، لكم في القلب مكانا، بقلوب تفيض برحيق المحبة، وأفئدة تنبض بالمودة، وكلمات مفعمة بروح الأخوة. نحييكم ضيوفنا الأعزاء، ونرحب بكم في هذا المساء الدافئ، حيث يمتزج دفء الجو بدفء الكلمة، وتظلنا خيمة منتدى البيت العربي الثقافي ممثلة بشخص رئيسها الكريم أستاذ صالح الجعافرة، وأمين السر المنتدى ميرنا حدقوة، مع شاعري هذا المساء محمد أبو زيد وحسام أبو غنام القادم من فلسطين الحبيبة. فرحبوا بهما. نبذة عن الشاعرين. الشاعر حسام أبو غنام يكتب الشعر للوطن وللأنثى والوجدانيات والموت. صدر له مجموعة شعرية بعنوان حاصرت كلي سنة 2014، حصل على المركز الثاني لأفضل مجموعة شعرية على مستوى الأردن وفلسطين في مسابقة محمد سمحان للشعر، وهي أول مسابقة تسمى باسم مبدع ما زال حياً. إحنا متعودين دائماً لا سامح الله من يوم تحت الكرمة، فحلو كانت حلوة مبادرتكم. وكان من مؤسسي المسابقة الشاعر محمد غضير، وصدر له عام 2017 مجموعة شعرية ثانية بعنوان 60 عشرا. وشاعرنا الثاني الشاعر محمد أبو زين، وهو شاعر أردني له عمل أدبي نثري بعنوان حي كظل أو ربما. شارك في العديد من المهرجانات والأمسيات الشعرية، فأهلا بكم. والآن نبدأ مع شاعرنا حسام أبو غنام ليطرد أسامعنا بكلماته الرنانة. تفضل. السلام عليكم. السلام. أسعد الله مساءكم نفر نفر. سأبدأ بقصيدة لم تكتمل. عندما تكتمل ستعرف مصدر الكتاب. كوني عراقا. نعم. كوني عراقا واكتب السبب وتغيرتي. بعض الحقيقة يبطل العجب، ثم اشركي في أرض بابل واحجبي شمس الحضارة، حرفي في السفر ما كتب، وتمثلي في لعنة الأكوان آلهة تقامر بالطقوس، فغلقي الأبواب عن سعيدتي قد بشرت فتقربت
نسي بأن ريحة أمح خطوة أو خطوة فما اقتربنا ولا هو اقتربنا. هو لم يقرب، هو لم يكن في الحقل حين تحطمت أسطورة الناجين من حقل الرعاة، ولم يضحي بالقطيع وأطلق الذئب استباقا للجنون فما تقمصه، ولا من بئرها في الحقل قد شرب. هو أي أنا ألقيت من قلب السلام على الشجيرات التي نبتت على شط الفرات وقطعت فأس التي مالت إلى بستانها، أوقدت ناري فاكتم الأنباء عن أسطورة صارت في منقذ نارنا. وإلى عمان الحبيب نقول ليست عمان ولست أنا. أتكون الغربة لي وطنا؟ رؤيا قد نبئ صاحبها بظلام يفترش الزمن، فتغيب شموسك آفلة تتحسس دربك دون سنة، وستنشد طيفا يتماهى في غربة روحك قد سكن في الساحة سعلاشين، في الساحة تسأل عن وجه وكأن وجوه الكل هنا. قد أنت كانت في الرؤيا تتنزل لؤلؤة حسنى، أم كانت أنت بمرآة تستبدل فرحتنا حسنى؟ إن تسأل أكثر لن تنجو، فالسائل قبلك قد فتنا. كم من مملكة أوهمها التاريخ بمجد لم يفنى، كم من مملكة أوهمها التاريخ بمجد لن يفنى، كم من أعمدة شامخة لم تطلب بسجود إذنا، حتى أحجار مدرجها قد صارت في النبحة سفنا، فدموع الرؤيا طوفان لا تنبج دمعا قد وهنا، وعبور الطوفان محال إن خانك دمعك واحتقنا. من مر على لوح الذكرى في حوصلة الماضي دفنا، فابحث عن شمس مشرقها من غرب فؤاد منك لنا. يا رب تعمل نحتجبي آلهة كنت أم الوثنى؟ أصفاري تتبعها الدنيا والكون لبوصلتي أهنا، خارطتي قطر مهجور من فضل ختم بها لعنا. لن أبحث في الساحة عنها، لن أجد جوابا مؤتمنا، وصورة نقلي في قلبي موطنها فيا ومسكنها، وصورة نقلي في قلبي وضلوع الصدر لها فننا. ليست عمان ولست أنا، ليست عمان من احترم. الله. أيحج في دين الهوى العشاق؟ أيحج في دين الهوى العشاق؟ ونية الإخلاص والأشواق، يا قلبها المكي جاء ملبيا من لا يطيق، إذا ألم فراق ما طاف إلا حول قلبك راغبا بالعتق من ذنب به سيساق نحو الهلاك، إذا يفوت فرصة لاحت ولم يسبق فيك عناق، ما بين روحك والفؤاد مهرولا أسعى لزمزم، إن للذواق بعذوبة الغفران من جل الأوان، فلعلني لجنانك السباق أو أكتوي بالشوق
إن هام الهوى وضيع انتهت به الأنفاق صليت صليت في عرفات روحك داعيا رفع جفائي فما له ترياق لبيك لبيك في دين هوى لبت بها روحي وقد ضجت بها الأسواق ورجمت إبليس القبيلة خاتما نسكي فأدركني بها الإشراق الحج الحج يغفر ما تقدم من جفا والحج في دين حبيبي يطرق سلام. شكرا للشاعر المبدع حسام أبو غنام على ما أسمعنا من شعره الجميل، والآن ننتقل إلى سماع محمد أبو زيد ليتفضل. مساء الخير. أنا؟ مساء الخير على مسامع الجميع. أخوة وأحبة وأصدقاء شعراء قدروا باسمه بس في أواني غياب ولم أزل ولم أزل أفنى في داخلي ولم أزل لا أصوات تسمع فيا ولا أصابع تودر لحمي أو شفاه ولم أزل ألعق ما تبقى من غيابك ولم يزل يتلقفني غيابك يوم امرأة سيرت الكون بلابلة وحقول شمس ولم أزل لما وقفت موتي فيك أشتهي الموت أكثر لم أزل ولم يزل ولم يزل يمر النهر فيا غير آب أسقطي ولم يزل يقيم البحر ولم يزل يقيم البحر ميناء لفقدي بين أمواج التمني ولم أزل أحاصر ما تبقى من رمال غيابك أمشط شعر الرصيف البارد أشهق هذا الهواء الثقيل أسبح على أصابعي اسمك ولم أزل أرمم الكتب الكثيفة في الذاكرة أحمق في رواية بعيدة أعرف من صدر الشفيف موعدا لم يزل يبصر أصابعك عليه ولم أزل أغير للموت الكثيف مقبرة بحجم أوداع الوطن ولم أزل غير صادق للشعر وللكتابة ولم يزل يأخذني النوم الثقيل إلى دم المصروف في العدل وأنفر ما تبقى مني على أوراقات الصباح وأريك ما جف من ضيقي وأبلع جفافي لم أزل ولم بالربيع غيمة لم تخطر بلاد سماء لم أزل أستيقظ على ذات البرودة في غيابك أطلق الرصاص على رأسي كلما جف منك رأسي لم أزل أنحرني على ذات الشرفة أوقظ الليل لعله أؤخر الصبح لعله يأتيني عنك بقبس لم أزل ألوح للحمام لعلي أصادق الله ولعلي أعلق في كفيك ذات تلويحة لعلي ولم أزل أستيقظ وحدي والبندقية رفيقتي لم تزل وغيابك المنشوقة راياته دون اسمي لم يزل يكتب على ذات القبور شواهدا تحدث الراحلين عني وعنك لم تزل ولم أزل أحدثني عنك ولا أخشى أي موت على فمك أو صدرك أو راحتيك أو حتى وحدتي ولم أزل على مهل أضمني معتقدا بأني أنت ولم أزل أمضي إلي وحدي دونك ولم أزل أضم ما تبقى من غيابك بكلتا حنيني وكلتا اشتياقي وكل غيابك لم يزل. مسكة تحلم مسكة اسم الفتاة بنت صبي غزلي مسكة تفتح الشباك الغربي لتقيم صلاة الأحزان تطعم البحر المثلث
مسكا تفتح الشباك الغربي لتقيم صلاة أحلامي، تطهر البحر بنقطتها وتخيب من ورق اللوز أشجارا للعمر الآتي، تجلس على كتف الشمس وتحلم بأن لها ثوبا من ضوء. مسكا تزرع غابات ومواسم، ترسم أوطانا من عرق الحصادين، تغرس في الأرض العطشة حلما فتشتعل الأرض ويشتعل الحق وتحلم. مسكا تحمل أوجاع الأرض على كتفيها، في كفيها تحمل أتعاب الأرض على كتفيها، تحمل أحزان الأرض في عينيها، تحمل أحزان الأرض في عينيها وتحلم. يأمرها الله بأن تحلم كي تطلم قلبها النبض، يأمرها الله بأن تحلم كي تصنع للروح جناحا من فضة فتصير ملاكا أو أجمل. مسكا، وأنا أعشقك المنسل من أجداد القبر، وأنا أرسلت الشعر نبيا، وأنا أنت نخرج من أسفار الماء تعطينا الشمس من شفدا، وأنا أنت نتحلل يعطينا الشكل الأول، وأنا وأنت نكبر نمضي طفلين لنحلم بأن لنا أرضا أخرى، وأن لنا وطنا آخر، وأن لنا في قلب الله جنة. مسكا، سأتبع وقع خطاك حتى آخر رمق للقدمين وللمنفى. مسكا، سأتبع وقع خطاك حتى آخر رمق للقدمين وللمنفى، وسوف أكبرك غفرانا ذنبا وجعا أشهى من أن يشفى جرحا لا يبرأ، وأنا سوار نفسك والطين نمازح به الطين، وأنا فيك ابتلاء الموت فلنحلم. سميني فاجعة الموت، سميني خادمة الأشياء كي أتكرر من كفيك في بعثي، وأراك تسندين موتي بحضور يشفع للقتل. أرانا نتقدم في العمر سنينا، في الحرب سنينا، في الحب سنينا، في الأرض سنينا أخرى، ولا تبدين الأرض بقاء، لا تينا لا زيتونا ولا حقنا. مسكا، تجزر من فراء الزيت شاحن في صلاة الفجر، تضرب ألالسة الكون كي توقن بأن لها وطنا آخر، أقيم في صدر الوقت وتجلس على شرفات الشمس، تفتح شباك الفجر لتحلم. بين زفاف وزفاف، ما بين زفاف وزفاف، أتفرس في الوشم البارد على عنق الدرب، وصيف يروح وقطة تموت بشحوب تبسط ذراع العزلة، أمسك قلبي أتقن فن النقد بضرارة، وأضع الحب في صندوق الأسود، ذاكرتي مطفأة رغم الأسماء رغم الألوان رغم الكائنات التعوي في رأس الأجوى. ما بين زفاف وزفاف ألمم خطاب خطايا، وأشهق فراق الكون، لا ريح تسحر عني، لا بحر يمنحني غرقا أشهى، لا قمرا يضيء فضته ليصيغ لصافك خلخالا، لا ماء يناغي صرتك أو أطرى. ما بين زفاف وزفاف تكتمل الوحدة، فأصير طالع في لا شيء، وطنا محبوكا بالموت، لا أجر أن أسأل عرافة عن حال القدس، أو دمشق أو يرموك أو بغداد عن حال بلاد العربية، لا أجر بأن أستسقي الغيمة بعض حياة. ونحن ما بين زفاف وزفاف ننجب خطايا الموت ونصنع رصاصا للقتل، لا أجر أن أدعو الله بأن يلقينا من ثوب القتل الداكن فينا الساكن فينا الرابط فينا وفي وطنه، والله الواحد فينا صار كثيرا. ما بين ذكاء وذكاء، لا أجر أن أدعو الله بأن يلقينا من ثوب القتل الداكن فينا الساكن فينا الرابط فينا وفي وطنه، والله الواحد فينا صار كثيرا. ما بين ذكاء وذكاء،
ينمو خليف الأشياء فيصاق ظلي عن جسدي ويتركني وحيدا ما بين زقاق وزقاق. شكرا للشاعر محمد أبو زيد. ونواصل هذه الأسئلة الجميلة بحضوركم الطيب، ونود أن نرحب برئيس اتحاد الكتاب والأدباء الأردنيين الأستاذ عليان العدوان، فأهلا به. يعني غلطت عليان العدوان. مرة أخرى إلى الشاعر حسام أبو غنام. الله ما يعلق على حسام. يا جروان اصبر على هلل الحوائج ألم أخير قد يؤجل مصارك، إن تغذب الأسنان يوما إصبعك فاربط على نسف يناجي بالبعض. لا تستعف والله بخطير ما يسمعك، لا تستعف ما من مجيب يسمعك إلا فؤادا قد نفاك ليجمعك، واقرأ على أسماء من ضبوا معك لله دروك يا عقوان ما أجمعك. حصار الشوق في لغة استحال على النبض المزاحم لي وبال يناديها صدى صوتي تعالي فيرتدت صدري أن تعالى وكيف أجيء وكيف أجيء والزراع حولي لمثل اليوم قد حملوا السلاح لجمع الشوك مبذورا بحقلي وقد ضموا مواسمهم هلالا. نفرت الروح في غيمات شوقي لعل هطولها يشفي السؤال متى كيف السبيل وفيما ننجو وهل نضحى تكاملنا محالا. ألا سحقا لضرب داب فينا فأنبت في مسالكه الجبال تصد السعي عن خطواتنا إذ تساقط في المدى حمما ثقالا. تلوت على قريش العشق سدا جعلنا بين أعينهم فحالا لتسعى من حبالهم الأفاعي إذا مال الجفا ألقوا الحبال دروب العشق لا تفنى فإني أناجي الوصل من ربي تعالى. تجلت في روح الوصل منها فما أوتيتها إلا فيها. نطلع من عمودي. تعالي أحبك ست دقائق ستكفي. تعالي أحبك ست دقائق ستكفي إذا ما علمت بأني الأخير المسافر بالموت في الذات بعد احتراقي. 30 ثانية ثم أمضي 30 ثانية لا أراني دقيقة صمت أدور بعكس اتجاه العقار ثم أغني 60 باقية أختفي حين صار المدى دموعك تغسلني من خطايا التحلل. على وقع خطوك في البحث عني أنظم إيقاع موتي أصلي على رقعة من غيابي وأصفع أدى البقاء استباقا لآخر ثانية من هوانا. على وقع خطوتي
هداتي لأعصر من مكرمات الإله نبيلا فأثمل مني وأسقط مني أخلص روحي لأنجو فما من شكي ليبتلتوني ولكنك الذاك كان صليبا وكنت المسيح المكبل أحبك أحبك سبع دقائق أخرى فلم تأكل الطير من رأس قلبي وهابت وضوءة سبع نجاف ولم أسق ربي فالغافلة العابدين توارت وغاب الصواع برحل أخيهم ولم يبق إلا قميصك ألقيه حالا ليهطل فوق عيوني ويحجب عن ناظري اغتيابي لقبل المكيدة باسم الخلاص فأصبر لنار الخطيرة لولا قميصك أطفاها إذ أتاني رسولا مبلل دمشقية في العواصم أنت وكل العواصم بعدك تقليل أعمى قيما على شاهد من رمال التصحر يغلقها المد حيها وفي الجزر مأوى النوارس تأتو ويغزو الجراد الممرات في السوق حيث البضائع تلقى فكل المدائن ثكلى وضحكة أصل العواصم أنت دمشقية فيك أتلو صلاتي ولي في دمشق حديث مؤجل ووحدك أصل العواصم أنت دمشقية فيك أتلو صلاتي ولي في دمشق حديث مؤجل توقفت أجدو على ركبتي لأشدو لقد تم فيك انصهار المكمل خرجت إلى الموت أسحب ظلي فلا ظل للوالدين الخطايا ولا موت للوالدين الوصايا فنيت ليبقى حضوري بروحك أجل سيدنا محفظ الطائرة أحبك سبع الطائرة وكأن ما في القلب لا يكفي حتى تصبي كأس أجرك فيه ما أهمدته عجاف عمري إنما ذات الهوى موت إذا تكفي هذا الفراق إذا بغى لقي الفتى حتى فقومي للهباز فيه وتدبري للنعي ألف قصيدة عن عشقها سوف الرثاء صفيه كنا وكان وكنت لكن فصلتي الآن هذا الشوق تكتشفيه صبي دموعك ما استطعت فربما من إثم قتلي قلبكم جرفيه وحسرته على فقيد قد هوى من للفؤاد للهوى ينفيه يا من سلوت القلب هجرا قاطعا باسم الذي خلق الهوى كفيه واستهدري هجرا طعاما ومضجا فالوسط طيارات له يشفيه فالوسط طيارات الله عليك عاش لسانك انت ميت بالحب من هيك اكو كتاب بالموت أنا بديش أقرأ قصائد الموت. شكرا جزيلا. والآن مع محمد أبو زيد. عشان أعطيك مجال أسمع. قاعد بردد في رأسي سمعت مواهب الغيب زمان ما سمعناها منك. مش عارف طيب قصيدة للي صلوا على سكاري سكوعات مبروك الجسم والله مجتهدين مبروك
قصيدة لا من أبو زيد بحكي مع أبو زيد مش معي الفخمة الفخمة أرمي لك مسنجر صفر وأنا خايف أدور على رقم حبيبتي وإحنا مستنيين في الموضوع لازم أنا الخالد في منتهاك أيوة أنا الخالد في منتهاك حطي على قبري وردة أنا الفاني في مبتداك أهديت بوردة ليجرح صوتي الصدى ضوء يفيض في طلوع الليل والصبح مكسور الرؤى ولا الملائكة تحلق في دروع الندى وأنا أنا الخالد في منتهاك ترجلت عن كتف القصائد وسمعت هو الغيب يستهلك البكاء وأنا الخالد في منتهاك ترجلت عن كتف القصائد وسمعت هو الغيب يستهلك البكاء وسمعت ثفيرها حين اشتهت النوم في سريري كذا رأيتها تغزل خطوى الحمام في حقول الديه تعصر روح الله شهيقا برحم الطين كي تلد الأنبياء من للريح بعدي يضرم الورد للفراشات اليتيمة من لهذا الليل بعدي يمارس الإلحاد على كتف الوسائل ويعض على عروق الشراشف اشتهاء لحلم الخبري الأمين وأنا ملء الورد والصباحات والأسلاك الشائكة وأنا ملؤك إذ تناديت بالنعاس وأحط على وجعي كقصيدة يزداد بها وجعي وأعلق على رصيف ظلي وأمضي هذا النخل جاري في السماء وأحط على وجعي كقصيدة يزداد بها وجعي وأعلق على الرصيف ظلي وأمضي هذا النخل جاري في السماء هذا المقعد المقعد منذ السنة الألف قبل المواعيد العتيقة وجهي هذا التعب الذي لا يتعب قلبي أينما طال البكاء للمسافات الحبلى بخطوي أينما طال البكاء للمسافات الحبلى بخطوي وأينما تبقى من منجرتي حين تشنطرت بهذا الكون واختلق الدرب في منتهاك أين اختبائي من غيابك أين صمتي حين أغزل من ضلك الصدى وأنادي بلا أوجاع كثيرة وآتنتي أفاق الروح التكتل في رطوبة الحضور ها منتهائي حطي على قبري وردة أو وأخري بتاه نسي الشاهد أن يكتب اسمي كي تطد الدرب مفكر في يوم الوجيه هاي لو كانوا قال هاي قصيدة يعني مميزة متفرقة ما في منها هاي دعوة للنقاد انهم يبدو شو بس لك سبحان الله الحمد لله اللي فيش نقاد هاي الصور اللي فيها في يا مشراية يا مشراعي هذا دمي هاركي دمي يقلبه المطر ينقصب مزاريب الروح شطي صدري كبرق كي لا أكون وحيدا حين يصبع النار سوقي قطعان اللهاء لنرتجي السماء قمر غب بكر ينطق بين دفنيك وأنا الطين الهري في الأرض ترشح من بين أصابعي آيات المغفرة سماء واحدة وأنت الوردة تعلق في سياج الذاكرة الأرض أمي
بقايا لأرضه تتكون تجارب الليل حول جفني بعد أطلق سفيرك أن تشيله من أقصاه بيهافي لينخر عظام الحل وأرعى في حقول الليل أهيئ لك آخر فجر مقتض بالظنون وبالذنون وبالسيئات آخر حلم يتسع بهذا الليل آخر ليل تثرثر فيه عقبة الظلال والنشوة آخر نشوة انجمع حضورك على أرائك الروح فيضي فيضي أخلعوا لك ظلي ولذتي وشهوتي للانتحار فيضي كي أذكر اسمك بعد الفقد فيضي خيالا في هذا الفراغ المدبر وانقري زجاج صدفتي كي أصلي لك النوافل كي أصير آخر جنازة يشيعها عزاديل يا لجسدك مواقيت صلاة يقيمها صمتي كي يثمر الشعر وأشد الليل من أذنيه فيئن بدرا منتشي طلعتي كعينيك والآن يفقد الباب عضويته لتخرج منه سؤالا مبهم التهويل أخرج أخرج ليدخل سواك في بلاد التيه والمواسم الباردة تسلل إليهم بحواسك المفقودة ليتبصص عليك الطين مبتسما تدفق تدفق موصوما بخطايا الأمنيات الفاسقة كوردة برية أباحت عطرها للريح تأمل حصر الريح وهي تتمايل حولك عالية جسدك حنطة وماء تلاشى في قهوة المرايا حين تداءب الزمان فأداك وحيدا جسدك حنطة وماء تلاشى في غفوة المرايا حين تتاءب الزمان فأبداك وحيدا لا شيء في إرباطة البنفسج في جهاتك الكثيرة لا شيء يستبلك منك يا رحبا على سرير الأنين أشعل سراج القيامة كي يفيق الضخام فيك لوح بالضباب بالدين الخراب بأصابعك الوحيدة حتى يصيرك تلويحك منارة للمفقودين الآن وحدك تشبه شروقها على وجه الخليقة تبتسم تصير غارا لنبوءات السماء عليلا لأسلاف النار تراتيل رعاة يسرجون النار ليكفوا العشب على زمد الأرض الآن أمد كفي الغرب لأسمع شحقة السرير البكر الوحيد الهدي المبلل بشهوة نعاسك أسف بقايا لهاتي أحث بقاياك عن نهوضي عارية في صدري ولملم فتات عطرك المضرج بالرعشات ولملم فتات عطرك المضرج بالرعشات من يعصم عين الغياب يا مدادي المعصوبة عينيه يا قدوة المكان الباهت المفقودة أشياءه ما زلت أمد كفي الغض لأنتهم بقايا الذاكرة ما زلت هناك أنحرني بشكل علني على مذابح مهديك أسطى كوهج عند باب سرتك أتفرد في ذات السرير كموسيقى الضوء للنوافل أفقد كل أسمائي عند أطراف الريح التي تنقل لقاح لهفتك وأسمع آهة الندى تتدحرج على نهر التيه والآن كنت النشيد الذي تصدح به الأنهار كنت النشيد الذي تصدح به الأنهار كنت انفراط الحمام في حقول السماء ولا زدت أنا واقفا على ذات الباب أحاول أن أفقد سؤالي عضوية الجواب شكرا أنا في الغيب.
أخبر هناك حيث تحتضر الشمس عند البعيد يتساءل غريب متعب مضطر أشعث نحيل غريب أين ظلي من سلخ ثورة الروح عن جبين الضوء من ألبسني هذا العري من ساقني إلى مقصبة الغياب ومن ضل بي وأسقط على وجهي قناع المغيب من أثر ستائر الليل من أضحى بدائل العتمة والوحدة والفراغ والضلال والضلالة من أغلق جفون النهار وأسرى بهذا الوجه في الوليد من أراق دم القصيد ومن سيبلل ريق الطريق ومن سيروي ظما الفتيل في مشكات هذا القلب من ثم أسلم لبيح أحلامه ومضى مترعا بالنحيب وراح يجدل من شقوق المسافة طيبا للمجيد يدك أوتار البرد ويعزف على صقيل الوقت لحنا مهيب ويحفر على شاهد قبر اسما للبقاء انجاز على قصيد العتمة البقاء من سيقرأ عليه فاتحة الرحمة والختام من سيقرأ له بالمغفرة من سيذيب دمع أرجائه حين يصلبونه ويتركون أصابعه بالمسامير طرقا ومن سيغرس على قبره الياسمين الحسان ومن سيروي الزيتونة المباركة العجفاء ومن سيرافقه في ممرات التساؤل حين تذوبين فيه الضراب ومن سيعطيه مفاتيح النهار والحدائق والموسيقى ويلقي عليه بخورا للكلام ويجلسه على الأرائك ويشركه نبيذا للقصائد من سينجيه من دين وبرد ونار من حميم ولهيب ومن يا وريثة الروح يا آخر علاوات الشعر يا رسولة القلب المعتق في جرار الرحيل يا أيتها الأنثى المضاءة بغير سوء من سواك صير الصرصار زهرة حوال ورتب الأحلام وأعشاش الحمام وأنزل الشعر على الروح من سواك أباح الحبرة والدمع والقصائد والأثر فلمن تؤثثين هذا الغياب لمن الريح تعوي في شقوق الروح والبرد طاعم في القلب أي رطوبة في الغيب بعد أي رطوبة في الغيب عاشت أنا ملك ولكت بعد بدكم شعر لو اكتفيتوا أوكي. شكرا لشاعرين المبدعين على ما قدماه من شعر جميل مع أمنياتنا لكم بالنجاح والتوفيق الدائم. والآن ليتفضل رئيس المنتدى الأستاذ صالح الجعافرة ليكرم الشعراء. أستاذ